اللي باغي فوق زوفلاوان لقينا ال poste numéro 1 هي فوكلان. Voilà, c'est la mobilisation des jeunes à l'occasion de la septième journée نخدم commencé à décréter la cellule de crise, le confinement et la fermeture définitive pour les étrangers, le poste numéro 1. حسن حسن صباح الخير عليكم. حسن صباح الخير. ليش تقول لك الساقية البوستاقية؟ L'attente. عمران اسمي بارك ربي لي فورين البارك دي جورجورا نحضنا ندير ستيشن في الصحراء. سورة؟ ايه دي شو l'attente تاعي؟ انا l'attente تاعي قلت يخدم لكن داكي باش الداري. صحيح. داري في طوجيك. Bien ولا شي؟ Bien. إذا هنا كاين صحريج la région bien. Bien. Normal؟ صحيح عمران ميرسي يعطيك الصحة. حتى l'attente تكوين ترى تموبيليزين ال groupe كيات مونتين parce que الا كوال الحمو كوال لا فور كوال شنات donc obligé ندو الوقت. يا حبيبي زوج صباح الخير عشان ال live باش ندير les jeunes تدر فيك كي كان استاذ كان عطيت الصحة مليح مليح شغل عالية اثنين ربي نقص نقلع على كيراني تاع شريفس تنمية تنقران اللي كريت ولا اللي خصاص les groupes كي لا pour l'instant عطيت الصحة ان شاء الله هو اللي خصاص ان شاء الله تنمية تنقران. اسماعيل اسماعيل. نعم اخويا. ازول فلاوان. سلامة. اش راك؟ والله لاباس كان. هذا ذاك ال poste numéro 1 فواكلان parce que la cellule de crise سنات بلي la fermeture اوك les étrangers est-ce que réellement ولا les étrangers ساكي؟ والله رذين العالي خاطر يجري اللعب ذي السند ونص السنظره ماشي كيف كيف ماضي الا لعب نستدر في كيفان هذه اللي مباراني بالك يهلك نكونوا نسينا راه هلاك قال هلاك هلاك وعران غينجور بي ماشي في ثنر هذه روح كان هذه وغالا روح خامس هذه قيم خامس ولا هذيك شمع ديال الهلاك نا ديال البلا ربي البعيد ان شاء الله. هذا ياكي ان شاء الله هذه يرفض ربي البلا ياكينا في مورثه في سلمنا الملان. ولا شي غبلان pour l'instant في هذه الساعة والله لا الحمد لله وسعيد شي قلان الغاشي واعي يتعقل نهضر نقرا تاعنا والو الحمد لله. Très bien صحيت صحيت اسمع. Voilà تان l'attente كان كثير justement chaque تورا كان يتبلاصين. هاف الاول. اول استاذ كان كاول استاذ لا الله يبيت ليط. Ça va? Ça va. لاباس. باش ديني Ça fait un grand plaisir. وندير كربات كودي كيكرز ان شاء الله. T'es bien satisfait ال groupe كي؟ Oui oui. Bien؟ Oui. الحمد لله صحيح. Magnifique. الا كان غادي نضيع ولاش تدارت؟ تحضرني ما نسي. Vraiment. لقى دارنا وذا كيسمى. صحيح. لقى ما تنمرتي. صح. Salut. باش رديني donc تاكازول في الاوان صحاب la cité. لا صحاب la cité وفوك اللي قالوا كوني فادي تواصيع على جال كورونا كي باش نكساك نخلق ال problème اللي عندك. ولا شكري غبلان ولا شكري؟ لا certain problème rien du tout كاع الحمد لله. صحيت العربي اول كان كاستزلا. باش ردينا والو تمرتيك. باش ردينا والو تمرتيك. يرحم والديهم اسني برك ربي اسندي فك ربي الجهد. دقيق صحيح. نقربوا زوج بالك دنرني. صحيح. اسندي فك ربي الجهد. مرتك صحيح. صحيح. باش ردينا شتيني en tant que ساكي 3 دقائق ال poste numéro 1. يلا دعدا غالا. ان شاء الله تبع ربي لو منا الغاشي الله يبارك فيكم ماشي مفهمين ماشي مفهمين. كما تفهم الوضعية لنا شنو من هنا خدم يا بزاف نحسن la vitesse. صحيح تلميذ. فارس الزلف الاول. أزول جمال. واش راك؟ ça va صحة لاباس. هذا كان لك اول استزلك هناك. اش وداني يعطيكم الصحة مليح مليح. في بديت في كذا كيا. كل هذا ربي تحوج مقرا هذا اذا كان دينا والو تدرتيك؟ انا تدرتي على خرس ندم قرن. ويعطيك الصحة مليح مليح. هاي كلمة فيه. أزلت لك. واش قلنا داك c'est le responsable ال poste كاين كان petit résumé كان هكا فوساكي وفي الله فوا volontaire صافي سمانية قرانا نتحارب الكورونا قاعد يوسنا كاكي الله سيتي بوا كان ديك من زمان قرا الخدمين من زمان تداتنا كملنا يعطيك الصحة إلا كرا فلان إلا كرا ونسى فلان ونسى الحمد لله. صح تلميذ في الأوان أنا اللي جانا كي كان هكا ولا راه أزول في الأوان. ça va داكيك ال poste ثلاث. Non, ماشي ال poste mais ترى ما كذاك bon c'est des voisins على كل حال. ايوا bon ils ont pris initiative de volontariat pour la prévention de cette maladie-là qui atteint tout le monde. En tous les cas, c'est vraiment quelque chose de bien, c'est bravo aux jeunes et mes voisins qui sont toujours du matin au soir. Ils sont debout sur main et pied pour éviter la rentrée de la maladie à ce village-là, qui était un grand village vraiment de plus de 20 000 habitants. Qu'un cas, il va détruire tout le village parce que c'est un village qui était uni, tout le monde qui se réunit, c'est une grande famille déjà attachée l'un à l'autre. Alors c'est un grand merci pour eux, un grand merci vraiment pour eux et bon courage. صحيت, merci beaucoup, صحيت.